يا بلاد يا بلاد بجهادي وجلادي ادفعي كيد الأعادي والعوادي واسلمي اسلمي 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 إلى الندى إننا نحن الفدا ليبيا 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 يا بلادي أنت ميراث الجدود يا رعى الله يدا تمتد لك تسلمي إن على الدهر الجنود لا نبالي إن سلمت من هلك وخذي منا في قاتله إننا يا ليبيا لن نخذلك لن نعود بالقيود قد تحررنا وحررنا الوطن ليبيا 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 يا بلاد يا بلاد بجهادي وجلادي ادفعي كيد الأعادي والعوادي واسلمي اسلمي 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 إلى الندى إننا نحن الفدا ليبيا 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 جرد الأجداد عزما مرهفا يوم ناداهم مناد الكفاح ثم ساروا يحملون المصحفا باليد الأولى بالأخرى السلاح فإذا في الكون دين وصفا وإذا العالم خير وصلاح فالخلود للجدود إنهم قد شرفوا هذا الوطن ليبيا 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 يا بلاد يا بلاد بجهادي وجدادي ادفعي كيد الأعادي والعوادي واسلمي اسلمي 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 إلى الندى إننا نحن الفدا ليبيا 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 يا ابن ليبيا يا ابن أسد الشرار إننا للمجد والمجد لنا وسرنا حامد القوم السرى بارك الله لنا استقلالنا فابتغوا العلا شأوا في الورى واستعدوا للبغى أشبالنا للغلا يا شباب إنما الدنيا كفاح للوطن ليبيا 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 يا بلاد يا بلاد بجهادي وجلادي ادفعي كيد الأعادي والعوادي واسلمي اسلمي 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 طول المدى إننا نحن الفدا ليبيا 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 ادفعي كيد الأعادي والعوادي اسلمي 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 إلى الندى إننا نحن الفدا ليبيا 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 يا بلاد أنت ميراث الجدود لا رعى الله أبدا تمتد لك فاسلمي إن على الدهر الجنود لا نبالي إن سلمت من هلك إننا يا ليبيا لن نخذلك لن نعود بالقيود قد تحررنا وحررنا الوطن ليبيا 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 يا بلاد يا بلاد وكان مواكبا لنا في كل مسيراتنا ضد الظلم والطغيان واضطهاد الناس والطبقية في ليبيا. احنا ائتلافنا 17 فبراير سبها نمثل
احنا، احنا بلاكم ما نسوش شيء، وانتم هم قادتنا الاوائل وقادتنا اللي بترشدونا كي تنجح ثورتنا هذه ونمشوا بها الى الطريق القيم المستقيم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اسلمي اسلمي طول المدى، اننا نحن الفداء. ليبيا ليبيا ليبيا.